السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. في هذا الفيديو سنعلق على ما قالته ليليا بشأن اللغة العربية وكذلك اللهجات المختلفة، وسنعلق على ما استخدمته من كلمات وعبارات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 125 وتحديدا في السطر الثالث. تقول ليليا: وكيف لا؟ وهي تسأل كيف لا، ولكن في الحقيقة هي ليست في انتظار إجابة، فهي تعلم الإجابة، وهذا نسميه في اللغة العربية بالاستفهام الاستنكاري. وهذا يعني أنك تسأل سؤال ولكنك تعرف الإجابة، ولكن فقط تريد تأكيد ما تقوله. فمثلا تقول: من سيقوم بأداء الوظيفة أفضل منك؟ فأنت تعلم أنه الأفضل، ولكن أنت تسأل سؤال استنكاري أو تستفهم استفهاما استنكاريا لأنك تعلم إجابة السؤال، ولكن تريد تأكيد هذا الأمر، وهذا ما نسميه بالاستفهام الاستنكاري. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السادس، حيث تقول ليليا: ولكن مع الأسف الشديد فإن لكل بلد عربي لهجة محلية مميزة. وربما قد أشرنا إلى ذلك من قبل. يمكنك استخدام عبارة مع الأسف أو للأسف أو لسوء الحظ عند الحديث عن أمر غير صار أو أمر غير محمود، فيمكنك أن تقول ولكن مع الأسف الشديد، ولكن للأسف، ولكن لسوء الحظ. أي من هذه العبارات يكون صحيحا. في السطر التاسع تقول ليليا: في حين تعتبر اللهجات المغاربية أو اللهجات المغربية أكثر تعقيدا وأعسر فهما كالتونسية والجزائرية. وهنا تستخدم ليليا صيغة التفضيل، حيث تقول أكثر وأعسر، ويمكنك استخدام صيغة التفضيل واستخدام المصدر بعدها لتحديد ما تفضله أو لتحديد ما تقارنه. فتقول مثلا: هذا الكتاب أصعب فهما من غيره. هذا الكتاب أصعب فهما من غيره، أي أنه يصعب فهمه. هذا الموضوع أكثر تعقيدا من غيره. فأنت تحدد المقارنة، تستخدم المصدر بعد صيغة التفضيل أكثر تعقيدا. وهذا ما قالته كذلك في السطر السابق، تحديدا في السطر الثاني، عندما قالت: أغناها تركيبا وأكثرها تعقيدا. كما ترى تستخدم صيغة التفضيل وبعدها تستخدم المصدر لتحديد ما تقارنه. هذا البناء أكبر وكما ترى تستخدم المصدر لتحديد ما تقارنه. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر العاشر. ففي السطر العاشر تقول ليليا: فاللهجات المغربية تختلف تماما عن اللهجات العربية الشرق أوسطية. وتستخدم ليليا هنا الفعل يختلف، وعند استخدام الفعل يختلف تستخدم مع الفعل يختلف عن. تقول: هذا الأمر أو هذا الشخص يختلف عن الآخرين. هذا الكتاب يختلف عن غيره، وهكذا. فتستخدم عن مع الفعل يختلف. في السطر 18 تقول ليليا: كما إنه من السهل على التونسي فهم المصري أو اللبناني، في حين يجد المصري واللبناني صعوبة في فهم اللهجة التونسية. فتستخدم ليليا هنا عبارة في حين لذكر شيء يتضاد مع ما قالته من قبل. فهي تذكر أمرين، الأمر الثاني يتضاد مع ما ذكرته أولا: إنه من السهل على التونسي فهم المصري أو اللبناني، وهذا أمر إيجابي. ولكن الجزء الآخر أمر يتنافى معه: يجد المصري واللبناني صعوبة في فهم اللغة
اللهجة التونسية، فتستخدم للربط بين هاتين الفكرتين المتضادتين عبارة في حين، وهي تماما مثل عبارة بينما، أو عندما تستخدم بينما فيمكنك استخدام بينما في هذه الجملة. تقول إنه من السهل على التونسي فهم المصري أو اللبناني، بينما يجد المصري واللبناني صعوبة في فهم اللهجة التونسية. تستخدم في حين أو تستخدم بينما، فكلاهما صحيح. يمكنك أن تقول نرى أن كثير من الناس يزدادون غنى بينما يزداد الآخرون فقرا، أو في حين يزداد الآخرون فقرا. كلاهما صحيح، بينما وفي حين للتعبير عن شيء يتضاد مع ما قبله. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 20، حيث تقول ليليا: وهو ما يستدعي الاستعانة باللغة العربية الفصحى لتسهيل عملية التواصل والفهم بين العرب. وتستخدم حرف اللام هنا لذكر السبب، وبعد حرف اللام نستخدم المصدر الصريح. ربما قد أشرنا إلى ذلك من قبل، ولكن نود مراجعة سريعا. نقول أنا خرجت من المنزل للتنزه باستخدام المصدر الصريح، أو يمكنك كذلك أن تستخدم الفعل المضارع: أنا خرجت من المنزل لأتنزه، واللام هنا تستخدم لذكر السبب. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 27، فتقول ليليا: فإن هذا لا ينفي أن لغة الضاد، أي اللغة العربية، هذه أحد المصطلحات التي نستخدمها للإشارة للغة العربية، مهددة بالاندثار. وتستخدم هنا كلمة مهددة من الفعل هدد، ومع الفعل هدد تستخدم حرف الباء. تقول هذا الشخص قد هدده بالقتل مثلا، أو هذا البناء مهدد بالانهيار، وهكذا. فتستخدم مع الفعل هدد تستخدم معه حرف الباء. في السطر 30 تقول ليليا: على عكس اللغة العربية التي استغنى عنها في التواصل الشفوي. وتستخدم المبني للمجهول، وكنا قد شرحنا المبني للمجهول، وهو صيغة من صيغات الفعل لا يذكر معه الفاعل. وكما ترى هنا الفاعل قد هو متضمن في سياق الكلام. أنت تعرف من استغنى عنها في التواصل الشفوي، أي استغنى الناس عن التواصل أو استغنى الناس عن اللغة العربية في التواصل الشفوي. فالفاعل يمكن تقديره أو استنتاجه من سياق الكلام. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 35، حيث تقول ليليا: وحتى أنها تحتوي على عبارات بذيئة وربما تخدش بالحياء. وهذه عبارة نستخدمها للقول بأن أمرا ما غير مقبول، أو أن لفظا ما غير مقبول، فهو لفظ بذيء، أو أنه أمر لا يحترم من الآخرين. فإن مثلا سب شخصا آخر، فإن هذا أمر يخدش بالحياء، أي يتأذى الآخرون من السماع إليه. يخدش بالحياء، إن هذا الأمر يخدش الحياء أو يخدش بالحياء، فهذا أمر يتأذى سامعه، ونقول هذا يخدش الحياء أو يخدش بالحياء. وأخيرا في السطر 39 تقول ليليا: فمن الصعب الإلمام بجميع قواعدها والإحاطة بمبادئها. وهنا تستخدم ليليا كلمتين مترادفتين للتعبير عن إتقان القواعد وإتقان معرفة مبادئ اللغة. إن كنت تعرف شيئا تمام المعرفة فتقول أنا ملم به، أو أنا محيط به، أو محيط بالأمر. تقول الإحاطة
بالأمر أو الإلمام بالأمر كلاهما بمعنى واحد، حتى يمكنك هنا أن تستخدم كلمة إحاطة مع قواعد وكلمة إلمام مع مبادئ، كلاهما بمعنى واحد. يمكنك أن تقول فمن الصعب الإحاطة بجميع قواعدها والإلمام بمبادئها، نفس الأمر، يعنيان نفس الشيء. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قالته ليليا بشأن اللغة العربية. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.